السلام عليكم. F3 تاع C7. Le monsieur salon. كاين فيني هنا مصبوغة ومفينية وكاع placard c'est pareil مفينيين من الداخل. هاوليك les toilettes زي يجيبو la cuvette برك، la douche salle de bain هاوليك مازال uniquement ال branchement تاعها كيما راكم تشوفو. عندنا une chambre elle est bien finie تاني، la deuxième chambre هاوليك. وبالبركة إن شاء الله عن قريب تسكنوا إن شاء الله. السلام عليكم.